تونس jouer. هادو هما les paroles اللي كانوا دابا في المدرجات. المهم السلام عليكم les amis. البارح مشينا تفرجنا الماتش ديال تونس، خرجنا من الدار في واحد الشتا. واش غادي نقول لكم، تبارك الله الشتا هادي واحد 4 ايام ما ريضتش في الرباط. انا كل ما كنزيد نبعد على الدار كتزيد تجاهد، كل ما كنبعد على الدار كتزيد تجاهد. مشيت دبرت واحد ال parapluie هكا باش ما نتنفخش، وراني غادي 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 عند واحد الطاكسيات اللي حطو تما قريب. من وصلت عندهم تلاقيت واحد la queue كبير. واش نديرو؟ قال لك الطاكسيات قلال. انا تفكرت واحد الطاكسيات اخرين كيمشيو جيت حي الرياض، مشيت ركبت فيهم. هاد الطاكسي الاول اللي فات البيض فات على هاد القلته ترتخني، الله يسمح له. صافي مشيت للسطاد، بقيت تمشيت شوية على رجليا حيت من هنا ماشي بعيد. مشيت واحد شوية على رجليا انا نوصل. دخلت بقيت هكا كنتسربت بحال الحنش حيت راني داخل غير سالت. صافي وهكا كل مرة كيما كان الاخر داخل بشوية بشوية بشويه. انا هو راموس ديال هاد الكان هذا راني غادي. صافي ادخلنا هاد الباب، هادي الباب الزوجة. هنا الجماهير بزاف تبارك الله، كاع les nations، عاوتاني الجالية حاضره بقوة وبكثافه. هنا عمال النظافة كانوا évacuer الماء اللي كاين مقلت حيت راه vraiment كاين الشتا بزاف. المهم هاد الحمد لله بعدا الملاعب راهم تخدموا شوية مليح، ما ديك الميزانيات ديالهم ما تخسروش عليهم باطل. ما هي راه الشتا زعما الصراحة غفيره والحمد لله. صافي هنا بقيت كندور. المهم من دخلت في الاول بقيت كندور، خصني نبالك على البلاصة اللي دخلت وكتا من هنايا باش ندبر عاوتاني من ندخل، من ندخل يا من ندخل يا من ندخل. بغيت ندبر على البيبان كدا من هنايا. هو يبان لي واحد السيد كان جا سولني واحد، قال لي واش انت فلان؟ انا قلت له لا ماشي هو. صافي بقيت نستنى تما باش يبان هاد فلان باش ندخل معاه. جا هذاك عنده واحد ال carte VIP كدا من هنايا وجايب معاه واحد الناس. قلت له دي est-ce que je peux entrer avec vous كدا من هنايا؟ قال لي لا je peux pas، pose la question l'agent de sécurité وهادي ومن هنايا. المهم دار لي فيلم. قلت له صافي ما عليك والو. وقال لي ال sécurité، قال له صبر صبر استناني هنايا عافاك، غادي نمشي نجيب واحد، غادي تجي عندي واحد السيدة اخرى. المهم بقيت نداور من هنا ومن هنا ولا تلاقيت كيما نقولو كي دخلت الحمد لله. في التالي دخلت للماتش. من دخلت للماتش بقيت نشوف، دبرت بلاصة ومشيت. غنخليكم مع الاجواء. كانت الاجواء في السطاد الداخل واعرة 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 بزاف. كلشي كي supporter، كلشي محيح، الدعوة ناضيه ناضيه ديال بصح. المهم هنايا بداو في الاول les spectacles وكدا من هنايا واش كاين، بداو كيحلوا دوك العلامات وهادي. كاين عندنا واحد الراجل ما بغاش يبالك، بغا يبان صحة حدا الكاميرا، راني حيدتو في المونتاج. المهم رانا غاديين هكا، بداو صافي موراها غادي يبداو كيما نقولوا النشيد ديال تونس، كلشي النشيد الوطني ديال تونس، كلشي كيرفع الاهازيج كدا من هنايا. مدرجات محيحين ديال بصح الحيحه. واللي لاحظت انه les Algériens بزاف اللي كي supporter تونس جاو يعني راهم كي supporter تونس، وكاين حتى المغاربه. وواحد التحية للناس اللي كانوا في المدرجات المكشوفه، راه الصراحة فوتوا 90 دقيقة ديال الشتا تبارك الله. هذا واحد الجزائري قال لك اودي راه تونس اللي غادي تربح sinon الجزائر، قال لك ما فيهاش، ما فيها لا هادي ولا حتى. هنايا عاوتاني باش تشوفوا زعما الروح الاخويه، الجماهير من كلتا البلدين مجتمعين وتصاور support كدا من هنايا، يعني الدعوة هي هذيك. شوفوا هنا تبارك الله الشتا، واحد الشتاوات تبارك الله الحمد لله. صافي هكا بداو، من بداو رانا نشوفو الكشة كاين مع البدية، بدينا ن supporter شوية. وهنا نخليكم مع النشيد الوطني ديال تونس في الاجواء كي كان. الحياة ولا بد لن يستجيب القدر، ولا بد لليل أن ينجلي، ولا بد لليل أن حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لنجزي الثمن، لقد صرخت في عروقنا الدماء، نموت نموت ونحيا الوطن، يا الوطن. Jouez, jouez. Allez تونس, jouez, jouez. Alors donc هنايا سالات première mi-temps، تونس رابحه 2-0. الدعوة هكا مرونة، زعما ديك الروينه الزينه، الدعوة واعرة شاعله، سميتو المدرجات flambées. المهم الدعوة واعره. صافي، بقاو هنا واحد les exposés، زعما هنايا ديال ما عرفتش شكون اللي قالوا، واحد deux sponsors. ايوا، وموراها جات التميمه تسلم على الجمهور. أمريكا. وهنا ال vlog ديال اليوم غيكون سهله. المهم الدعوة هنا لداخل كي دايره، كاين الحوانت، كاين ما تحج معاك حتى حاجة من برا، اصلا interdit تدخل داكشي. هنا باقي عاد الشتا كتصب، غادي نولي فيها الحمد لله. Donc je vous laisse et je vous dis à ce soir، الماتش ديال l'Algérie. Donc abonnez-vous, follow, j'aime باش يوصلكم اي جديد. Merci, au revoir.